مع راجل اللي يحكي اسرارنا الزوجية لاهله. هاد المشكل هادي اشكال كتير بحال هاد النوع هكا. ومؤخرا يعني السيدة طلقات من راجلها بوليد، راه في ال processus ديال الطلاق على هاد المشكل هذا. كيعاود كل شيء وكيزيد عاد من الفوق انه السبان والملا، حيد بالك. المهم الله يهدي الرجال اللي بحال هكا، الله يهديهم وصافي. ما عندهم ما لان واخا يكونوا الوالدين ديالو، واخا يكونوا خوتو، واخا كيكون اسرار ديال البيت ديالو، اسرار ديال دارو، ما كتخرجش لواحد. انتي والزوج ديالك الا خليتي اسرارك في البيت غتعيشي مرتاحة، لانه كيكون مشكل بسيط. شوفوا كيكون واحد المشكل بسيط صغير، ما يعني غير سوء تفاهم بسيط، ولكن الا خرج على برا الدار، الا خرج على برا بيتكم، كل واحد كيقول حاجة، يعني كل واحد كيعطي راي، كل واحد عادة كتولي مشكلة كبيرة. هو راه مشكل تافه، غير الناس كتبقى تقول وكل واحد كيعطي رايه في جيه، يعني ماشي بحال بحال الناس، ماشي بحال بحال. كاين اللي غيجي في الصف وغيقول، يعني غيقول الخير، وكاين اللي غادي ما غيقولش الخير، غادي يجي يشعل العافية. هي من الاحسن الواحد يخلي اسراره في دارو، من الاحسن.